يعاني الكثير من المرضى من نوبات السعال، ويلجأ البعض لتناول العديد من الأدوية للتخفيف من أعراضها. للحديث أكثر حول أدوية السعال وتأثيرها على المريض معنا الدكتور وائل عبد الحميد أحمد الرفاعي، استشاري أول للجهاز الهضمي والمناظير ورئيس الباطني. حياك الله دكتور وائل. يا مرحبا وسهلا فيك. اهلا بك. طبعا دوم الدكتور وائل يكون معنا في صندوق الله الأخضر يخليك، شرف لي طبعا. الله يخليك. دكتور، طبعا احنا اليوم نتكلم عن السعال او عن الكحه. طبعا في البدايه قبل ما يمكن نخوض في هذه التفاصيل، خلينا نتكلم عن السعال دكتور. السعال يعتبر من الخطوط الدفاعيه للجهاز التنفسي. لو مثلا اتربه، اجسام غريبه، فيروسات، بكتيريا مرت من القصبه الهوائيه للرئه، فيبدا الجسم يعمل كخط دفاعي اول انه يعمل ميكانيزم الطرد الجسم الغريب ده، ان الواحد يلاقي فجاه خد نفس قوي، بعدين هذا النفس وقف لحظه، بعدين يفتح الجسم الفم بالهواء منطلق، وده تعريف السعال. صحيح. بحيث انه بيطرد اي جسم غريب. طبعا لما بيحصل احتقان، التهاب، افرازات، السعال بيبقى من ضمن الوسائل انه يطرد هذه الافرازات، بالذات بلغم لو في التهابات. نعم. فتعريف السعال والتعامل معه شيء مهم جدا وخطير فعلا. نعم. ولكن نقطة مهمة جدا دكتور ذكرتها، أن السعال يعني أيضا مفيد في ميكانيزم دفاعي طبعا. نعم. آلية دفاعية للجسم طبعا. نعم، عشان الناس أيضا ما يحسون في بالهم أن السعال سيء. لا أبدا، ده مفيد. نعم. جدا. مفيد الجسم بيتخلص من نعم. طيب دكتور، بخصوص يمكن تغير الجو، أكيد احنا نمر في فصول مختلفة، وأيضا تغيرات الجو والتقلبات المناخية لها دور في يمكن تصيب الجهاز التنفسي بأمراض معينة، واحنا نتكلم اليوم عن السعال. فما مدى ممكن حتى ارتباط الحمى والزكام بإصابة الشخص أيضا بالسعال؟ طبعا تغيير الأجواء من حار لبارد، او حتى في الاجواء الحاره في التكييف، ونطلع من التكييف على الجو الحار، ده احنا يمكن دخلنا على فتره الصيف، بدأنا صح. فمن المكيفات للحراره ده بيبقى خطأ كبير كلنا بنقع فيه. طبعا الواحد بيلاقي جسمه سخن وعايز يقعد في التكييف وبسرعه، ده مع وجود العرق بيخلي المناعه تقل. نعم. فان المناعه تقل بيبدا البني ادم ياخد ادوار برد. البرد ده عباره عن افرازات، يا بتبدا من الانف، بتنزل عن طريق فتحه التجويف الفم على ايوه على القصبه الهوائيه، ويبدا يحصل السعال. ده بيبقى سعال كرد فعل للالتهابات الجيوب الانفيه وليس لاصابه القصبه الهوائيه. نعم. فبعض الناس تتجه انها تاخد علاج للكحه وادويه السعال، وده يعتبر خطا، لان صحيح. مش ده السبب. لما نعالج السبب يحصل التحسن. ودايما غالبا السبب بيبقى الادويه المضاده للهستامين اللي هي للحساسيه فبتوقف الافرازات بتاعه الانف والجيوب الانفيه، ويبدا تحسن في السعال. نعم. يمكن ذكر الدكتور نقطة مهمة، اللي هو اتجاهنا لأخذ أدوية الكحة والسعال، بالرغم احنا عدم مصابين بالسعال نفسه، الإصابة نفسها لكن مش هو موجودة. يعني ممكن عرض لإصابة في مكان آخر اللي هي الجيوب الأنفية أو الأنف. هذه النقطة اللي لابد نحن ننتبه لها. نعم. دكتور، أيضا الأطفال هم من الفئة الكبيرة ممكن قد يصابون بالسعال، لأن الأطفال في طور بناء المناعة في أجسامهم، فمع التغيرات اللي ممكن تصير، أو حتى ممكن إصابة الطفل بالربو، في بعض الأطفال مصابين بالربو. من العلامات المبكرة السعال. نعم. فما مدى والله السؤال ده مهم جدا. ليه؟ لأن الأطفال الطبيعي جدا للطفل إنه يسعل 10 مرات في اليوم بدون مرض. هذا طبيعي دكتور؟ طبيعي للأطفال. واحنا مجرد ما نشوف الطفل يسعل نجري على الدواء. لا يعني بالفعل. وحتى الأطفال لحد سن 2 أو 4 سنين كل أدوية السعال اللي موجودة في السوق ما لهاش أي تأثير على الأطفال. جميل. الأطفال 10% منهم في خلال 10 أيام السعال بيروح لوحده، حتى لو كان في مرض. يعني لو كان الطفل عنده التهاب جيوب أنفية أو دور برد، بالدافي والعسل النحل والجنزبيل والمغلي نفورهم مع بعض. أشياء طبيعية. وده موصوف حتى في الموسوعات الطبية العالمية. صحيح. معروف العسل والزنجبيل. نعم. ومعروف ان الاطفال دواء الكحة بالنسبة لهم ملوش اي فايدة. صحيح. يعني حتى علميا ملوش اي افكت يعني. دي نمرة 1. نمرة 2، 90% في خلال 25 يوم. يعني شوفي حتى الطب ادى وقت قد ايه، السعال بيخف لوحده من غير ادوية. نعم. ده بالنسبة للاطفال. بعد سن 4 سنين بحط في دماغي بروتوكول معين للتعامل مع السعال مع اي حد، في الاطفال او في الكبار. دور البرد بياخد من 3 ل 4 اسابيع، السعال بيخف لوحده، بيطيب لوحده. لو زادت الفتره عن كده ببدا ان انا استشير طبيب. يعني بعد هذه المرحله ممكن انا، لان هو في مرحله ال4 اسابيع بيمر السعال نفسه ب4 مراحل. مرحله الاحتقان والافرازات اللي بتحصل في الانف ممكن تصيب القصبه الهوائيه، ونفس الفيروس يعمل التهاب في الشعب الهوائيه،
يبدا السعال يبقى فيه بلغم مده 5-6 ايام في وسط الاسبوعين دول، يبدا البلغم يقل، في سعال موجود، بعدين يبدا السعال يبقى جاف. نعم. اول ما يوصل لمرحله السعال الجاف يعني انا بطيب من المرض اللي عندي. نعم، يعني هذا يبقى انا مؤشر اخد ان دوره المرض كده ماشيه طبيعيه. انما لو فضل مثلا السعال اللي فيه بلغم وقت اطول من 4 اسابيع لازم اروح لطبيب. طبعا ممكن يكون في سبب اخر، ولكن احنا ما ننتظر طبعا هذه الفتره الطويله، لا احنا على طبعا طول لا. على طول الادويه او الدكتور. الاشياء الطبيعيه افضل، ومقاومه الجسم دي بتتبنى في الطفل. فلو انا بدات بالمضادات في مرحله مبكره بدي للمقاومه راحه ما لا تنمو. فانا يهمني انها تنمو في جسم الطفل. نعم. طيب دكتور، مستمرين معك في حديثنا، ولكن راح نطلع لهذا التقرير، وهو عبارة عن انعقد مؤتمر لمكافحة العدوى بمستشفى دبا الفجيرة. نتابع تفاصيل المؤتمر وراجعين مشاهدينا. نظم مستشفى دبا الفجيرة قسم مكافحة العدوى مؤتمرا علميا ضمن الاحتفال باليوم العالمي لنظافة الأيدي تحت شعار نظفوا أيديكم لإنقاذ الأرواح، بمشاركة عدد من الخبراء والأطباء الاختصاصيين في مجال مكافحة العدوى، بهدف بحث وتطوير أحدث الطرق في المرافق الصحية المختلفة. تضمنت محاور المؤتمر حول نظافة الأيدي من لحظة دخول المريض إلى المستشفى، مروراً بتحضيره للجراحة والرعاية التي تلي العملية الجراحية حتى خروجه من المستشفى. وقد يصاب المريض بالعدوى في موضع الجرح خلال هذه الفترة. يقام المؤتمر سنوياً في المنطقة الشرقية لتعزيز التوعية بمخاطر الأمراض المعدية وكيفية السيطرة عليها. تابعنا معكم مشاهدينا في التقرير هذا المؤتمر الذي يدعو إلى استخدام المنظفات أو المعقمات بالنسبة لليد لتفادي بعض الأمراض. وطبعا بما أن الدكتور وائل متواجد معنا اليوم، دكتور تابعنا معك هذا المؤتمر وأهمية تعقيم اليدين سواء في المستشفيات أو خارج المستشفيات، في أهمية منع انتقال العدوى أو البكتيريا من شخص إلى آخر. ايضا لها ربط يمكن في موضوع ان نتفادى فيها يمكن البكتيريا او الفيروسات اللي ممكن تسبب لنا ايضا مشاكل في الجهاز التنفسي. طبعا المريض اللي بيجي له زكام او سعال تلقائيا بتلاقي الناس لما تسعل يحط ايده صحيح على فمه. صحيح. طبعا احنا في ثقافه انتشرت دلوقتي بين حتى طلبه المدارس الصغيرين، واتعملت حملات انه لما يسعل في كوعه جميل. يحط ايده كده على تفادي علشان المنطقه دي مش هتعدي، انما ايده هيصافح. صحيح. يمسك اكله ياكله، يحط ايده على الديسك، يمسك قلمه ويسيبه حد تاني يمسك القلم. صحيح. عشان كده هو لازم يبقى عنده ثقافه يحمي ايده انها يجي عليها الميكروب، وحتى لو صادف وعمل ايده كده يعمل اللي هو هاند ووش اللي هو غسيل الايد. نعم، او التعقيم للطفل والمخالطين، لان هو لو حصل مثلا كحه او عطس المكان ده بقى فيه ميكروب، جيت انا حطيت ايدي لازم انا اغسل ايدي. صحيح. جميل. يمكن هاي الثقافة اللي بالفعل لابد نحن كنا نتداولها أو نتعلمها، لأن هي تقي يمكن بنسبة كبيرة من الأمراض. نسبة توصل 70%. جميل. تقلل العدوى 70%. نعم. طيب دكتور، خلينا نتكلم عن يمكن دواء الهستامين. دواء الهستامين هو من الأدوية المضادة للحساسية، فما مدى أهمية مثل هذه الأدوية اللي تساعد في القضاء على السعال أو لو الكحة؟ بدأنا في مرحلة مبكرة اللي هي مرحلة التهاب الجيوب الأنفية والأنف، وقللنا من الدواء الانتي هيستامينيك او المضاد للهستامين ده بيقلل الافرازات اللي بتنزل من الجيوب الانفيه اللي هي بتسبب السعال. فبلاقي ان انا اديت انتي هيستامينيك للجيوب الانفيه او مضاد للهستامين وقف لي السعال والامور اتحسنت، فيعتبر دواء للسعال بطريقه غير مباشره. مهم جدا طبعا. ومعظم اسباب الاحتقان في الجيوب الانفيه والالتهابات المتكرره تحسس، والانتي هيستامينيك ده مضاد للتحسس. جميل. طبعا احنا نتكلم عن نوع من انواع الادويه، طبعا الادويه دائما تكون كيميائيه او غيرها، لكن دكتور انت ذكرت ان عندنا البدائل الطبيعيه، هل في المرحله المبكره البدائل الطبيعيه مفيده بنسبه 90%؟ انها تكون في مرحله مبكره دكتور؟ المراحل المبكره وهل طبعاً. يعني فعاليتها تصل ل يمكن فعاليه الادويه؟ بل هي افضل من الادويه، زي ما قلت لك في الاطفال الادويه لا تفعل شيء. جميل. بالنسبه لحد سن 4 سنين ادويه السعال ملهاش اي تاثير طبي معترف به. يعني
يمكن تحت ضغط الاهل مثلا او تحت ضغط فعلا ايه ده انت ما كتبتلوش دواء سعري يا دكتور ده بيكح. صحيح. فعلا ياخد وقت من الطبيب دقيقتين يشرح لاهل البيبي ان لا ابدا ده افضل. او في ساعات اطباء او حتى اهل المرضى ساعات يقول انا اخدت الدواء ده من جاري من صحيح. الصيدليه بدون وصفه طبعا، وده طبعا خطا كبير. صحيح. لان لو وصل لمرحله ان لازم تدخل طبي لازم يروح للطبيب، ما ياخدش الدواء من نفسه يعني. لان بالفعل احنا حتى يمكن امهاتنا وابائنا واجدادنا دوما يذكرون ما ان يحبوش مثل الأدوية. هذه الادويه خاصه الزنجبيل ممكن احنا يساعدنا في التخلص ممتاز وابتعدوا عن ممتاز الادويه. ممتاز. في ماده اسمها بروبيل دي انتي انفلامات مضاده للالتهابات ومضاده للهستامين 10 اضعاف الادويه المصنعه. حلو. طبعا دائما جميل ان الواحد ياخذ الاشياء الطبيعيه اللي من حوله يستفيد منها، ويعني حتى في بدايه المرض بدل ما يتجه للادويه. والادويه كلها لها ما فيش دواء ملوش اعراض جانبيه. نعم. حتى الفيتامينز ليها اعراض جانبيه. حتى الفيتامينات دكتور. حتى الفيتامينز ليها اعراض جانبيه. معظم الفيتامينز بتتاكسد وتتحلل داخل الجسم ماده اسمها اوكزالات. الاوكزالات دي بتتفرز عن طريق البول املاح. نعم. ففي ناس وراثيا عندهم استعداد الاملاح دي تترسب وتعمل لهم أنا يمكن كنت التهابات أظن في أن مجرى البول. الفيتامينات إذا ممكن زادت الجرعات عن حدها ممكن يصير تسمم في الجسم أو غيره، في بعض لكن الفيتامينات آثار بتعمل جانبية تسمم. هذه أول مرة صراحة مفيش أعرفها. حاجه ملهاش اثار جانبيه. الله يبعدنا عن الأدوية إن شاء الله. امين يا رب. وخلنا على الطبيعي والزنجبيل. طبعا افضل وايد أحسن. افضل. طيب دكتور، بالنسبة يعني حتى الفترة اللي لابد أن المريض يصبر حتى أنه يعني ما يتسرع ويروح للدكتور، شو هي الفترة الكافية اللي ممكن أنا من بداية إصابتي بالسعال، ممكن حتى ما يكون من مرض مثل ما أنت ذكرت دكتور، من السعال نفسه هو كمرض، ممكن يكون هو عرض تغيير لأمراض الجو، ثانية. اي تغيير جو، الاتربه او التحسس. السعال لو وقته زي ما قلت لحضرتك 4 أسابيع وخد الشكل اللي انا قلت لحضرتك عليه الموسمي، اللي هو بدايه رشح بعدين كحه فيها بلغم بعدين كحه ناشفه بعدين تبدا تقل. انما لو اخذ نفس الوتيره ما بينامش بالليل خالص من الكحه، الافرازات زياده لمده ال4 أسابيع وزايده بعد ال4 أسابيع، ببدا افكر في الاسباب الاخرى. من اهم الاسباب الاخرى التحسس. نعم. مش لازم يكون في ميكروب، تحسس من الاكل، من الاتربه، من العطور. ممكن افكر في اسباب في الجهاز الهضمي، المرضى اللي عندهم ارتجاع في الجهاز الهضمي في المريء ممكن يكون مسبب بيجي للسعال. لهم سعال ويصحيهم في نص النوم بالليل، ما ينامش ليل كويس، بيتجه لدكاتره الصدريه ودكاتره الانف واذن، وفي الاخر بيجي لدكاتره الجهاز الهضمي يتعمل منظار ويطلع عنده ارتجاع. نعم. معظم الاطفال الصغيرين اللي عندهم ازمه وبيتشخصوا على انهم ازمه، واللي هم فوق سن ال70 بيتشخصوا على انهم ازمه، عندهم ارتجاع في المريء. ازمه طبعا بتيجي بالسعال ومتكرر وبالليل اكتر، فبيتشخصوا على انهم عندهم ارتجاع في المريء، ياخدوا علاج الارتجاع يتحسن السعال. نعم. فيفضل يعني في البداية تشخيص نوع الحالة أو نوع المرض بالنسبة للمريض نفسه، ثم أخذ الدواء المناسب. بالضبط. نعم. طبعا نشكر تواجدك معنا الدكتور وائل وعلى هذه المعلومات اللي قدمتها لنا، وطبعا نشكر تواصلك الدائم معنا في صندوق الأخضر. الله يخليك. شكرا دكتور.